لكم معايا في فيديو جديد وفي غسيت جديده. الوغ اليوم ان شاء الله راح نديرو كيف خبيزات محشيين ولا دي بتي بان فارسي. حنديروهم بون بات بزاف خفيفه وناجحه، وبالنسبه لا فارس راح نديروها ايكونوميك اقتصاديه وبزاف بنينه. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا اعجابكم. بسم الله نبداو بلي زانغريديون تاع لا بات. بور لا بات نحتاجو هنايا 500 غرام تاع لا فارين، 500 غرام تاع الفارينه، كاس تاع حليب دافي، هنايا اون كويير سوب مغرفه كبيره تاع ماكله تاع الملح، ومغرفه كبيره تاع ماكله تاع السكر، وهنايا استعملت مغرفه كبيره تاع ماكله تاع الخميره. نبداو لا بريباراسيون تاع لا بات. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا في ريسيبيون عندي الفارينه، نضيف هذيك مغرفه كبيره تاع ماكله تاع السكر، توجور قدامها نديرو الخميره، مغرفه كبيره تاع ماكله تاع الخميره، نضيفو هذاك الملح ونخلطو هاد لي زانغريديون كيف ونبداو نطمو لا بات تاعنا بالحليب الدافي. فوالا نديرو غير شويه، هاد لاباط حتجينا بزاف خفيفه ما شاء الله هايله. دوك في لافان انا راح نزيدو لها مغرفه تاع ماكله تاع الزبده. فوالا نزيدو شويه ونطمو لاباط تاعنا بشكل عادي حتى تنطم معانا. هايك لاباط ديالنا بعد ما طميناها ما ديروهاش بزاف يابسه وما ديروهاش بزاف متلوخه، ديروها متوسطه باش تحصلوا على نتيجه مليحه. فوالا هنايا نضيف لها مغرفه تاع الزبده، قلت لكم في لافان تاع لاباط ديالنا نضيفوا مغرفه تاع الزبده. هاد الزبده راح تخلي لنا لاباط تاعنا بزاف خفيفه والخبيزات تاعنا يجونا خفاف كي الريشه. فوالا ندخلوا كامل هاد الزبده في لاباط، ندخلوا بيان هذيك الزبده في لاباط. في لو ديبي تبان لكم لاباط تاعكم شغل رايحه تفسد، مي نو جوست تخدموها بيان تدخل مليح هذيك الزبده، لاباط تعاود تتليسا فاسيلمون. فوالا دخلوها مليح حتى تحصلوا على عجينه رطبه وليس. فوالا شكلوها على شكل ان بالون ولا اون غروند بول. هاي ديك لاباط ديالي بعد ما طميتها حطيتها في ريسيبيون بروبر وغلفتها بالبابي فيلم ونحطوها دو كوتي باش تخمر. كيما سبق ليا وقلت لكم انه لا فارس تاع اليوم راح تكون ايكونوميك اقتصاديه او ميم طون حتكون ريش اون فيتامين، حتكون فيتاميني باسكو حنديروها بالخضره. تجي لا فارس هذه بزاف بنينه ما شاء الله. هنايا نحتاجو حبه بصل قطعتها دي بتي دي، هنايا عندي زوج حبات زروديه مرابيين، زوج حبات قرعه مرابيين ربيتهم في لاغا رقيقه. بور لي زيبيس راح نستعمل غير شويه ملح شويه فلفل كحل، هنا نستعملوا كميه قليله تاع الزيت، وعندي هنايا طماط. اول حاجه هنايا في مقله ندير كميه قليله تاع الزيت، خليته يسخن شويه، هنايا نضيف عليه الكميه تاع البصل، هذيك حبه بصل اللي قلت لكم قسمتها قطع صغيره، ونبداو نقلو في البصل ديالنا وندبلو فيه حتى يدبل. بعد ما دبلنا شويه البصل هنايا نضيف عليه هذيك الخضره غابي زروديه ولا كورجات والقرعه كيف ونخليهم يتبلوا بيان ويتقلاو مليح مع هذاك البصل. بعد ما خليت البصل وزروديه والقرعه ديالي تبلوا شويه ودبالوا، هنايا نتبلهم بشويه ملح وشويه فلفل كحل. انا هادو هما لي زيبيس اللي استعملتهم، مانيش حابه ندير اوتر ايبيس باسكو راني رايحه ندير طون باش ما يروحليش لو غو تاع الطون. وانتوما كل واحد يستعمل لي زيبيس اللي موالف بهم ولي سافور اللي يحبهم. هكذا ونخلوهم يتقلاو كامل بيان حتى يدبالوا ويطيبوا لنا في غردهم. هانيك لافاس ديالي بعد ما وجدت فوالا درتها في ان ريسيبيون وخليتها بردت بيان. وهنايا كاضافه راني رايحه نزيد لها اون بواط تاع طوماط. نتوما زيدوا واش تحبوا ديروا طون ناتور، تحبوا طون الويل، كل واحد ولو غو ديالو. تقدروا ميم تزيدوا شويه زيتون خضر ايفيلي، كل واحد يدير واش يحب. هاد لافاس تقدروا تعوضوها بالبولي، تقدروا تعوضوها تانيك بلا فيون داشي، تقدروا ديروا تانيك غير السلق والفرomاج، كل واحد ولو غو ديالو.
انا اليوم خيرتها لكم بالخضره حتى تجيب بزاف دراري صغار بوكو بليس باش ياكلوا لنا الخضره. وكي تزيدوا لها طون طوماط راح تزيد لكم في البنه. شغل زدنا لها اون صوص طوماط بليس لو طون. فوالا نخليها تبرد بيان، لازم تكون بارده باش ما تقطعلناش العجينه ديالنا. بعد ما خمرت لي لاباط ديغازيتها وحطيتها سور لو بلان دو طرافاي كيما راكم تشوفوا معايا. بودريت عليه شويه فارينه وراني رايحه نبدا نشكلها دي بتيت بول، كريات صغار. اللي حبت توزنهم فوالا باش يجوكم كاع قد نقسمهم هكذا بالكوبات، ومن بعد كل وحده نزيد نقسمها اون دو. العمليه بزاف سهله، نقسمها اون 3 كبيره شويه حتى نحصلوا على دي بتي مورسو تاع لاباط. نبداو نشكلوا في لي بول تاع لاباط ديالنا، نعطوهم اون فورم. تقدروا ديروا لا فورم اللي حبيتو. خيرت لكم انايا اون بال فورم اليوم. طريقه العمل تاعها سهله وتخرج لنا شابه. فوالا نكملهم كامل بنفس الطريقه. نبداو نفورميو في الخبيزات ديالنا. فوالا هنايا حطيت اون بول تاع لاباط على لو بلان دو طرافاي ديالي توجور يكون مسو بودري، ونبدا نفتح فيها بالحليول. ما تحلوهاش بزاف خشينه باش ما تجيكمش معمره بالفتات. على حلوها متوسطه، حلوها بيان روند باش تجيكم لا فورم تاع الخبزات تاعكم شابه. وهنايا بعد ما فتحتها نبدا نفرسي في لي بتي بان ديالي. هنايا حندير لهم ان مورسو تاع فرomاج تاع الساندويتش. هادشي اختياري، اللي حبي يدير فرomاج بلون يقدر يعوضو بالفرomاج بلون، واللي حبي يدير هكذا فرomاج تاع الساندويتش يدير. كل واحد و لو غو ديالو، كل واحد والرغبه ديالو. نديرو ليها لا فارس تاعنا تاع الخضره مع الطون هكذا نمشوها بيان، ونبداو نطمو في الخبزه ديالنا. نطمو لها هكذايا لي زيكستريميتي ديالها، الحواف ديالها طمو وغلقوا اون ميم طون هكذا. دوروها كامل ونلاقوهم هكذا دو سات فاصون. عمليه بزاف سهله، شغل رزيمه صغيره، شغل رزمه صغيره. زيروها بيان باش ما تتفتح لكمش في لو فور هكذا. ونقلبوا الحبه ديالنا ونعطوها شكل شباب هكذا، ونتحصلوا على هذا الشكل. كما شفتوا معايا عمليه بزاف سهله. نكمل كامل الخبيزات ديالي بلا ميم فاصون، نفتحوهم نديروا لهم لا فارس ديالهم ونديروهم بهاد لا فورم. بعد ما فرسيت هاد لي بتي بان ديالي كامل خليتهم روبوزاو مده 10 دقائق باش يجونا خفاف. هنايا راني ندهن فيهم بان جون دوف. درت صفار تاع حبيبه ولاد الدجاج، درت له شويه حليب وندهنوهم من الفوق باش يجونا دوغي، لا كولور تاعهم تجي شابه. ندهنوهم ونديروا لهم اون بوتيت ديكوراسيون. كما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما دهنت كامل الخبيزات ديالي بالصفار تاع حبيبه ولاد الدجاج، هنايا راني بديت ندير لهم لا ديكوراسيون، اون ديكوراسيون توت سامبل وشابه. هنايا بالموس راني نشلحهم ندير لهم هكذا دي بتيت زوفرتور، ما تلحقوش يدكم حتى لتحت، جوست مع الفوق. وهنايا ندير لي غران دو بافو بودر الخشخاش، راني ندير لهم اون بوتيت توش. تقدروا مام تعوضوها بالجلجلان ولا حبه حلاوه ولا كل وحده دير واش حبت، ولا حبت تخليهم سامبل واوني تخليهم هكذا. ومن الفوق نرشقوا لهم حبيبه تاع الزيتون هكذا. عمليه بزاف سهله وحتعطينا منظر شباب. فوالا نديروا لهم هكذا دي زوفرتور ونديروا لهم لا ديكوراسيون ديالنا. تقدروا ديروا لهم ميم الفوق شويه طوماطيش، تقدروا ديروا لهم دي روندال صغار تاع البصل، دي روندال صغار ولا دي بتي مورسو تاع فلفل الحلو. فوالا واش ديروا اون توكا حيجو شابين وحيجو بزاف بنان.
هذاك لا فارس اللي درناها لداخل تاع الخضره مع الطماطمات حتعطيكم بنه هايله. بعد ما كملت لهم كامل لا ديكوراسيون ديالهم شعلت لو فور ديالي على لافونس على 170 درجه، ندخلهم يطيبوا. كي نشوفهم حماروا لي من تحت نشعل لهم شويه الفوقانيه جوست باش يحمروا وياخذوا هذاك اللون الذهبي، ياخذوا لا بيل دورور. وبالنسبه لا دوري تاع لا كويسون كل وحده ولو فور ديالها. نحطوهم يطيبوا ونتلاقاو ان شاء الله في لو بلا دو دريساج بعد ما يوجدوا. عملت لي بتي بان ديالنا فارسي ولا الخبزات المحشيين في شكل نهائي كما راكم تشوفوا فيهم، خرجوا ما شاء الله شكلا ومذاقا. كما شفتوا معايا اون ريسيت تري فاسيل افير، ايكونوميك، اقتصاديه، ويجوكم بزاف بنان. نوري لكم من قريب كيفاش جاونا. فوالا كما راكم تشوفوا معايا جاو ما شاء الله هايلين، بزاف خفاف، العجينه تاعهم بزاف طريه، ميم لا فورم تاعهم بزاف شابه. هادوك الفتحات اللي درناهم لهم في لا ديكوراسيون بالموس، شوفوا في لو فور كيفاش ولات، كيفاش تفتحت، عطاتنا شكل بزاف شباب. نزيد نوري لكم حبه واحده اخرى، جاو كامل ما شاء الله تحمروا مليح. كما قلت لكم عجينه بزاف خفيفه ولا فارس بنينه وفيها لي فيتامين، سورتو لي ولادها ما يحبوش ياكلوا الخضره. بهاد لا فاصون ولا بهاد لا تكنيك ان شاء الله ياكلوها. فوالا طابولنا بيان دوغي من تحت محمرين مليح، وصفه بزاف سهله. الوغ هذه هي لا ريسيت تاع نهار اليوم اللي كانت خبيزات محشيين ولا دي بتي بان فارسي. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا اعجابكم. الى عجبتكم لا فيديو تاع اليوم ما تنساوش ان جيم، ان كومونتير اي ان بارطاج، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.